السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عساكم أن تكونوا بأفضل حال وبصحة جيدة. كنتمنى هذا الفيديو ديال اليوم يلقاكم بأحسن الأحوال إن شاء الله. ما كنعرف واش نشوف هنا ولا نشوف هنا، ما عرفتش. المهم قبلوا لي كيف العادة. قبل ما نبداو الفيديو ديالنا صلوا على الحبيب، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. غادي نخلي لكم واحد التصويره هنا ولا هنا، غنخلي لكم هنا، غنوقف هنا ونخلي لكم هنايا. غادي نوريكم شحال من واحد تيتفرج فيا وما m'abonné، ما دارش ليا abonner ما والو. راه abonner غير مجرد زر صغير ما غتخلص عليه ما والو، غادي دير غير abonner بحال هكا صافي وغادي تنساها. عرفتي فاش دخلت شفت تصدمت، لقيت الناس اللي كيتفرجوا فيا ما مابونينش اكثر من الناس اللي مابونين في القناة ديالي. ومن هذا المنبر كنبغي نشكر كاع الناس اللي مابونين في القناة ديالي وكيديروا ليا like. وصراحة البارح فاش لحت الفيديو فرحوني واحد جوج داروا like، وفرحت دعيت معاهم. والله ما كذبش عليكم، صراحة كتفرحوني فاش كنشوف شي واحد دار like ولا خلى لي شي كلمة طيبة، كنفرح بزاف. وهذا الشيء اللي كاين. البارح ما قدرتش نلوح فيديو الصراحة، كان ال moral ماشي هو هذاك، لقانا ما مقاداش، وقعوا شي حوايج، داكشي علاش ما قدرتش انني نلوح فيديو البارح. فاليوم قلت علاش اللي ما نحاولش نصور معكم. اليوم الخميس، صايمه، قلت غادي نشارك معكم فطوري وهكا نشارك معكم شي حاجة مختلفة، شي حاجة ما شاركتش معكم في القناة، فقلت نوجد معكم شي حاجة مختلفة للفطور ان شاء الله ونشاركها معكم. ايوا صافي، هادشي اللي بغيت نقول لكم الصراحة. ومن هنا للقدام غادي يكونوا فيديوهات زويونين، غادي نشارك معكم بحال هكا الفصاله، بحكم اللي بغيت شي وحده تعلم الفصاله ولا شي حاجة نشارك معكم الفصاله، ولا نشارك معكم الرنانده بحال شي وحده بغات تتعلم. بحكم انا غنبدا نتعلم حتى نتوما غادي تتعلموا معايا بحال هكا الرانده ولا الفصاله ولا الكروشي. المهم شي حاجة بحال هكا غادي نشارك معكم ان شاء الله من هنا للقدام في الفيديوهات الجايين. نتوما خليكم مع القناة وما تزابيوش. فانا كنحاول من غير القراية انني نشغل راسي بشي حاجة اخرى، من غير انني لما غير القراية بوحدها، فنتعلم شي حاجة، نتعلم شي حرفه، نتعلم شي حاجة اللي فهمتي اللي تكون عندي انايا نقدر نستعملها سواء في حياتي ولا نقدر ندير بها شي projet ولا العلم لله الواحد الاحد. وصافي هادشي اللي كاين. وان شاء الله من هنا للقدام نقدر نقول لكم فاش كنقرا، شنو التخصص ديالي، فين كنقرا. المهم الا بغيتو تعرفوا شي حاجة بحال هكذا قولوها ليا، ولا بغيتو تعرفوا شي حاجة عليا في حياتي قولوها ليا. نبداو على بركة الله. اول حاجة غادي ندير دابا صافي ما بقيتوش غادي تشوفوني حيتاش ما كنقدرش نبقى في الدار وانا لابسه النقاب وتنشقى، حيتاش راه المهم اللي لابسه النقاب راها عارفه. في الدار اول حاجة الدار كتكون مزموته والنقاب غيزيد يزمتك وكتحركي، ماشي بحال الا كنتي برا مازال كيكون البرد، يعني كتقدري تنفسي عادي. ولا بغيتو تعرفوا شي حاجة على النقاب، كيفاش درت النقاب وشكون اللي فرض عليا ندير النقاب، باش تعرفوا شي حاجة بحال هكا قولوا لي. ولا شي وحده باقا ما دايرش النقاب وبغات ديرو تقولها ليا، ماشي تقولها لي زعما، تقول لي كنعطيها افكار ولا نقول لها شي حاجة ولا نعطيها تجربتي انا مع النقاب. فهمتوني شنو بغيت نقصد؟ المهم ما دوش انا كندخل ونخرج في الهضرة هكا، عطوني افكار نشاركهم معايا، دينية بطبيعة الحال، سواء على الحجاب، سواء على الحياة، سواء على الصلاة، فهمتوا، على سواء على بر الوالدين. كنشارك معكم بعض المقتطفات اللي صغار كنحطهم لكم في شورت بحال هكا. هذوك المقتطفات صراحة انا كنخليهم من الانستغرام، كنبارطاجي في انستغرام، ونقدر نخلي لكم انستغرام ديالي هنايا. تدخلوا الانستغرام وتشوفوا شنو كنلوح في انستغرام وتابوناو في انستغرام. داكشي المحتوى اللي في انستغرام بعيد كل البعد على المحتوى ديال يوتيوب. وصافي هادشي اللي كاين. باش تعرفوا شي حاجة قولوها ليا، انا معاكم، باش نيت منها القناة تكون منوعة ونزيدوا بالقناة لقدام ان شاء الله. علاش لا؟ نتوما ما عليكم الا like commentaire partage مع الاهل والاصحاب باش تكبر العائلة ديالنا. ويلا نبداو الفيديو باش بلا ما نكثر عليكم من الهضرة. راه تليفوني اللي بقيت كنصور بزاف ما كيبغيش يتلاح ليا الفيديو، كنضطر انني خاصني نقطع بزاف د الحوايج وتبقى فيا الحال. كنبقى نصور في الاخر خاصني نقطع بزاف الحوايج. المهم غادي نحاول نصور لكم دابا ونسكت، بركة من الهضرة اللي جيت نبقى نهضر انا، ما غاديش نسكت لكم البنات صافي. ودابا غادي نبدا. اول حاجة شنو غادي ندير ان شاء الله، غادي نحيد عليا شي مواعن ديال الغدا ديال الفطور، عاد غادي نصور معكم اشنو غادا نوجد. وها نتوما معايا. ندير هذه هنا، كنظن انها ما غتقدنيش، ولكن الا ما قداتنيش راه غندير شي لاطه اخرى. هادشي كندوي معكم في السخفه سخفانه. ايوا صافي غنشدو الدنجال كيف ما كتشوفوا، نقسمو على جوج هكا. وغادي نحاول انني نخويه من الوسط. هانتوما البنات اخوات راكم عارفين لايكاتكم باش تدعموني، راه لايكاتكم هما اللي كيهزوا ليا الفيديو، فهمتوا؟ الله ييسر امركم. صافي غادي نحاول انني نخويها من الوسط. هانتوما وغادي نخوي الثانية وانا معاكم. ودابا غادي نقطع بطاطا، نتوما كيف ما كتشوفوا غادي نقطع بطاطا من النص بحال هكا، وغادي نحاول انني نخويها حتى هي من النص. غادي نحاول معاها انني نخويها من النص، وهذاك الشيء اللي غادي نخويه من النص غنديرو في المقله. المهم ما تدوش على هضرتي، لا ردوا على هضرتي نضحك معاكم. ها نتوما كيف ما كتشوفوا تنحاول انني نخويها من النص، وغادي نوريكم باش نعمروها. انا غادي نقترح عليكم العمارة البنات، وانتوما تقدروا تعمروا باي حاجة كتوفر كيف ما كتشوفوا. دابا غنقطع هذا بحال هكا، هذا غادي نعمر به هاد الخضرة اللي وريتكم دابا، نقطعها بحال هكا. بغيتو ديروا الدجاج ديروه، كفته ديروها، الاختيار تيبقى لكم. انا بغيت ندير الدجاج ولكن ما متوفرش عندي حاليا، قلبت ما لقيتش، فقلت صافي غادي ندير حشوه من راسي، وانتم ديروا الحشوه اللي بغيتو، فهمتوا؟ صافي هانتوما كيف ما كتشوفوا دابا، وغادي ندير عليه العطريه. اشنو غادي نحتاجو؟ بزار، شوية البزار، بحكم عندي هنا كمية قليله فغندير شوي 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 من الحاجة، عينكم ميزانكم، سمعتوا؟ سكينجبير، هاد السكينجبير ما عنديش معاه، ولكن ما حدو كاين خاصو يدار. انا الصراحة ما عنديش معاه. خرقوم، مليحة، والزيت. صافي وغادي نضيف الزيت وغنحط كلشي يتشحر فوق البوطه وانا معاكم. نسيت ما قلت لكم غنضيف حتى البصله. البصله غنديرها شرائح بحال هكا، هانتوما. وغادي نضيف صوص صويا البنات. صافي كملت كلشي دابا وغادي نحطهم يتشحروا كيف ما كتشوفوا دابا. هانتوما عندي هنايا دايرة يلا حيدتها الحشوه اللي شاركت معاكم كيف ما كتشوفوا. ودابا هنا عندي الشعرية الصينية، عندي الروز، وهنا عندي الماء ديال الروز وضفت عليه sauce tomate، ديك sauce tomate الجاهزة ضفت عليه. دابا شنو غادي نديرو؟ اول حاجة غادي نخوي الشعرية الصينية هنا، حرك كلشي مع بعضيات. غادي نضيف حشوه اللي شاركت معاكم. صافي. دابا غادي نحرك كلشي مع بعضياتو. هاد الخضرة اللي عندي هنا، نتمنى الصورة تكون واضحة ليكم. نجيب هذه هنا، هاد الحشوه، هاد la sauce غادي نخويها في الجناب، يعني في البلاصة اللي تكون قدام عينيكم. انتوما ما غنزيد عليكم والو، كلشي دابا باقي غير البيض واتاي كيطيبوا دابا. صافي هنا جيت نوريكم ال plat اللي صايبت هانتوما، وضفت عليه شوية الزنجلان من الفوق. صافي هانتوما، نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. الريحة جميله، مذاق العين لله. صافي هنا درت الليمون والخيار، درت مع شوية الملحة والقرفه. هذه الحشوه ديال اللي صايبت معكم اللي درت في الخضرة، زدت عليها غير زدت عليها بطاطا وزدت عليها الخيار وزدت عليها الطون. صافي وحركتها هذيك التكه غير بالمعلقه. وهنا صايبت جوج خبيزات هانتوما كيف ما كتشوفوا. اشنو فيهم؟ فيهم لالا الخيار، البصله والطون. هادو غادي نبريسيهم بالبانيني. وهذا هو فطوري المتواضع ديال اليوم، وهذا الشيء اللي كاين. ما تنسونيش like، commentaire وال partage مع الاهل والاصحاب، ونشوفكم نهار جديد وفيديو جديد ان شاء الله.